عليكم، مرحبا بكم في حصتكم اليومية اللي تجيكم من الحد للخميس من 6:30 ل 7:30، قديمة جدا مسيرجه، نحكيو فيها على حاجات يهموكم يهمونا، des fois ما يهمو حتى واحد، mais faut bien qu'on remplisse temps d'antenne. اليوم وجبنا لكم، شوفوا معنا في ال sommaire باش تعرفوا. هاي sommaire les gars، voilà رايحين نروحوا لغواط هاد الخطرة تانيك مع صلاح الدين طابطوكيا بعد عوده من les vacances ديالو باش يحكي لنا على الكتابه ال calligraphie، الخط العربي، الكاليغرافيه. نعم، مع صلاح الدين طابطوكيا dans quelques instants. في l'émission هذه تانيك رايحين نحكيو، مادامنا نحكيو على des choses traditionnelles، نحكيو تانيك على le retour des vêtements traditionnels هنايا dans la vie تاعنا au quotidien avec واحد l'événement اللي راح يكون، واحد الحدث اللي راح يكون يوم السبت المقبل في الجزائر العاصمه، وحدث جرى déjà في الجزائر العاصمة عنده مده، اللي هو جاوب الحايك. السبت الجاي رايحين تشوفوا les tenues traditionnelles berbères، eh oui، الروبا القبائليه، mais pas que، eh oui. علاش؟ بدو تفهموا مور jingle. مرحبا بكم مرة واحدة أخرى، ونرحبوا بضيوفنا اللي قبلوا دعوتنا وجاونا ودارونا plaisir معنا اليوم. مرحبا بكم ليلى بولما، مرحبا بك. C'est un plaisir de vous recevoir parmi nous. Merci d'avoir accepté notre invitation et d'être parmi nous. Et puis معك ثاني كمال سحاقي، مرحبا بك كمال. أزول، ça va؟ Ça va. Bien. Ça va. لاباس؟ Ça va. Vous êtes ravissant, magnifique, parfait même je dirais. Gentil. Surtout vous, normal, mais هي top. هي top, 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 y a rien à dire. مرحبا بكم، c'est un plaisir. Donc نهار السبت الجاي c'est l'événement. Ça va être Ouais, ça va être un succès. Ah, دك دك دا, on va tout faire exploser. Ça va être l'explosion des couleurs, إن شاء الله. Ça va être samedi prochain, on va en parler. Je vous présente notre chroniqueur, un chroniqueur تاعنا spécial. تحياتنا، مرحبا بكم. كان في الغوط على بها bronzé هكذايا، صلاح الدين طابطوكيا. السلام عليكم، مرحبا بالضيوف والمشاهدين الكرام. donc اليوم الكاليغرافيا. اليوم شوقي نشوفوا حرفي خطاط. علاش حرفي خطاط؟ لانه مختص، لانه يخطط. حاجة باينه. علاش حرفي خطاط؟ لانه نعرفوا الفنانين خطاطين، وهذا اختار انه يكون حرفي لانه يرسم لوحات فيها ايات من القران الكريم في لوحات الخشبية كما كانوا يقراوا بها زمان في المدارس القرانيه. اكثر تفاصيل خلوها في ال reportage. D'accord, ça sera avec grand plaisir. نشوفوها dans quelques instants. Donc l'événement راح يكون هذا السبت هذايا يوم 11 افريل، انطلاقا من واسمها البريد المركزي، la Grande Poste، la Grande Poste في الجزائر العاصمه. Donc الانطلاقة تكون من تماك، donc le départ sera donné là-bas. Voilà. C'est à 11h, donc le départ ce sera par la Grande Poste à 11h. Ben, on fait le tour d'Alger, si c'est possible. Ça va, c'est un 11 avril. Ça devrait être simple. Donc, كيفاش le parcours, ça va être comment؟ Le tour d'Alger, c'est-à-dire, est-ce que من la Grande Poste تعاودوا تطلعوا vers Didouche Mourad وتروحوا ولا non, au contraire vers Bab El Oued, le front de mer؟ C'est quoi le circuit qui est choisi؟ Bah, pour ce qui concerne le départ, c'est de la Grande Poste. Après, la suite, on n'est pas précisé, donc l'essentiel, c'est Alger. On va voir le jour même. Voilà. نعم. يكون في ال centre، يكون وين كاين الغاشي نشوفوا. donc انايا انا mon souhait le tradition يولي التقاليد تاعنا، ماشي غير تاع القبايل، التقاليد تاع الجزائر كاع، ماذا les quatre coins du pays لازم les traditions donc ينوضوا شويه، donc parce que نسيناهم وخليناهم de côté. donc c'est ça واش خلانا حنايا، suis une femme kabyle، واش خلاني باش ندير، باش نشارك في l'événement هذا، parce que انا وحده suis contre la robe soit kabyle, soit oranaise, soit du sud. Soit... Oui, تقعد غير في بلاصة واحده. لازم احنا في المن en Algérie d'abord نبداو en Algérie، لازم déjà يكون لباس بيناتنا، نلبسوا في تيزي وزو، نلبسوا قسنطيني، نلبسوا وهران، نلبسوا تلمساني، نلبسوا شاوي، نلبسوا، لازم يكون mélange. علاه كل من علاه كل منطقة نقول هذيك منطقة منطقة تحاو برك. لا لا، je suis contre ça. انا ماذا بيا en Algérie كاع نلبسوا اللباس تاعنا. واش راني ندير في المنطقة تاعنا انايا، وحده ندير انا وحده اللي دير تصدير العرايس، انا ندخل كاع l'habillement algérien، كاع les régions algériennes، ن proposer للعروسه باش تلبسو. كي دير تصدير ماشي غير le kabyle، تلبس كاع algérien، tout ce qui est tradition algérienne، c'est يكون oui union، parce que l'habillement ça parle، يهضر. Et puis ça fait partie de l'identité culturelle تاعنا. oui، يهضر. انا نلبس la robe kabyle باينة قبايليه، تجي وحده une européenne تلبس la robe kabyle تبان قبايليه، parce que l'habillement، la tenue parle، dit qui je suis، تهضر وحدها. donc l'événement هذا اللي بغينا نديرو باش ماشي ما نبينوش حنا قبايل، بزاف اللي يفهموا حاجة اخرى. non، انا ماذا بيا كان الحايك في العاصمه. donc ماشي غير في العاصمة الحايك، على كل حال كاين حايك بوعوينه في الغرب كاين. c'est partout en Algérie. كي نهضر يعني وين يكون بزاف كيما la robe kabyle، ما راهيش كان في تيزي وزو. وين تروح تلقى la robe kabyle ويلبسوها كاع، mais باينة بزاف تيزي وزو parce que تلبس بزاف تما. انا ما بغيش، انا وحده ومرة القبائليه ما تبغيش هذا، بغينا la robe kabyle تلبس partout. Alors, juste pour préciser, alors, vous êtes styliste, hein, alors styliste بالعربية ça donnerait quoi؟ مصممة أزياء spécialisée dans les tenues traditionnelles kabyles. Traditionnelles kabyle Voilà. ou traditionnelles. Il n'y a pas longtemps, vous avez participé à un événement في le Palais de la Culture. Oui. تاع les robes, les robes kabyles de mariage. Oui, là, le mariage, le mariage traditionnel kabyle. Le mariage traditionnel زواج kabyle. القبيلة قفور. Ah, bon, انا نبحر الله غالب، لا ما لا لا. Le mariage الزواج قديم، donc c'est ça. اه، اقبور c'est ancien. أقبور c'est ça. c'est ancien. اه d'accord، parce que عباك فهمتها اقبور، خفت. c'est vrai que le mariage c'est se sceller، mais bon، pas à ce point quand même pas. زواج القبيلة قفور. D'accord. زواج قبائلي قديم. voilà، وكمال، كمال ممثل و réalisateur معروف comme étant un agitateur culturel. voilà، تحب هاد l'appellation تاع agitateur Bien culturel؟ sûr, bien sûr. Tout ce qui est culturel, on est là pour pour agiter les consciences. Voilà. نهولوها ان شاء الله. Bien sûr. donc نعاودوا نرجعوا على l'événement هذا اللي راح يكون نهار السبت الجاي، كما كنتي تقولي ليلى. donc c'est قبل كل شيء هوية اللي راح نقدموها. la tenue اللي راكي لابستها اليوم، راكي ما جيتي بها باش نفهموا، راكي بها من الصباح، ماشي لبستيها juste باش تدخلي البلاطو، ولا راكي لابستها؟ خارجه من دارنا، خارجه من تيزي وزو، من دارنا نمشي هكا. وهذه هذه هذه c'est la هذه اللبسه traditionnelle. le premier. القديمة كاع. القديمة. القديمة entre guillemets، la plus ancienne façon de s'habiller dans la région berbère، ولا تسمى est-ce que c'est هذه c'est le style amazigh اللي نقدروا نلقاوه من بعد عند الشاويه، عند الاخر، ولا c'est vraiment la région kabyle؟ non non، c'est نقدروا نقولوا c'est amazigh، mais كاين c'est des régions. على بالك هنا كاين تاع الصحراء ماشي كيما تاع الجبال. تاع الصحراء يديروا تيسغنت يدوروه، تاع الشاويه عندها جلال هكا، كل وحده كيف، mais la découpe presque on est كيف كيف. حنا في القبايل c'est une robe droite، ما كاش ni جلال ni rien، c'est une robe، c'est deux morceaux de tissu collés هنا بالفضه هكا و والحزام. والحزام، parce que la montagne ولا في الجبال la femme تخمم كيف تخدم فلاحه، كيف تطلع فوق شجور، ما تقدرش تدير تدير pratique. pratique، c'est ça. donc هذه ال climat ثاني. ال climat aussi، ال climat، le tissu. كاين même les couleurs changent من جهة لجهه، c'est-à-dire نلقاو باللي في بلاد القبائل، la région, hein, je parle en termes de région, c'est des couleurs très vives. بعد كي نروحوا للشرق يتبدلوا، on n'est pas في les tons rouges، on est plus dans des tons mauve، bleu، حتى ويلحقوا حتى لتونس معناها. Ça signifie quelque chose. Voilà. C'est ça, chaque couleur a une signification. Est-ce que اليوم on a gardé هذه تاع نعرفوا les significations تاع les couleurs ولا ولا est-ce que ça a été perdu؟ C'est rare, c'est rare. كاينه mais c'est rare. كاينه، مازال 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 les couleurs. la femme kabyle toujours تحب les couleurs هكذا من عند ربي، تحب les couleurs، la robe. كاين donc on fait يعني في les tenues تاعنا le mariage des couleurs، mais تلبسها mais شوية ثقيله، mais avec des couleurs، la robe avec des couleurs تحبها القبيليه، تحب تلبس تبان. mais هي بكري المرا تاعنا كي دير les couleurs، donc la femme kabyle elle cache، ما تهدرش بزاف، ما تهدرش، parle pas، surtout قدام راجل ما تهدرش، donc ماشي تخافوا. respect. le respect، c'est ça، le respect. en plus ما تحبش يكون le كيف تخسر دارها ولا، c'est pour ça تسكت خير. واش دير هي؟ طرز، دير طرز، خياطه، دير tout ce qui يعني artisanal، دير la poterie. bien sûr، bien sûr، تخدم بزاف. الناس ما على بالهمش برك، mais كيما بلاد القبائل النساء اللي يخدموا الارض. bien sûr، jusqu'à présent. الرجال يروحوا يديروا ال guerre واحد الوقت، من بعد خلاص ال guerre، donc ولاو يقعدوا قدام الدار ويستناو. mais bon، voilà، mais ça reste jusqu'à présent نلقاهم، c'est الحاجات les c'est les dames âgées اللي تشوفها طالعه رايحة باش تجيب الزيتون، باش الكرموس، الاخر بالماء. même c'est des jeunes filles، c'est des mais mais كي تشوف وحده مرا كبيرة في العمر، حنا هكذا زعما jeunes، والله هذاك الجبل كده والله ما تشقى، تشوف هي normal، hop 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 hop. ولفت ولفت. c'est ça، c'est question d'habitude et puis une tradition اللي مكتوبه. كمال كمال، l'idée جات من عندك مع selon les notes، ما كنتش وحدك في l'idée هذه؟ bon، l'idée générale كنت انا ومراد ميسالي وكاين فضيلة حموتي، نوال حموتي، فضيلة شاطبي، كاين مزعفوا عليك نوال فضيله، دوك هاك خلط صاحبي. bien sûr، bien sûr. من بعد ليلى بولما et sa sœur نادره بولما. Après, on a rencontré un autre groupe quand on a créé la page Facebook. Quand on a créé l'événement sur Facebook, j'ai rencontré un autre groupe. Il y avait Hadj Ramadan Lias وكاين ربحي كاينه. ومن بعد عيطوا لي في التليفون: كيفاش كمل هذا l'événement تاعنا؟ قلت لهم هذا l'événement تاعنا كاع. ومن بعد هما داروا l'événement، حابين يديروه le 18، donc من بعد après ils ont changé de date. Après on a fait un rassemblement pour faire l'événement ensemble. Donc voilà. C'est pour faciliter شوية تانيك l'organisation, voilà, parce que c'est pas évident. Donc on a lancé l'événement sur Facebook. Donc le Facebook est devenu intermédiaire important. Donc on a plus de 5000 participants. Donc j'espère qu'il y aura au moins la moitié, إن شاء الله. Voilà. Et notre but, c'est pour dire aux gens que la robe kabyle n'est pas faite pour les mettre dans les vitrines ou bien les magasins. Il faut la mettre n'importe où, au travail, au marché, partout. C'est pas honte de mettre une robe kabyle parce que généralement les femmes كيفاش نقولها لك، ولا عندهم حشومه باش تلبس، voilà، une robe، il peut pas mettre une robe kabyle à l'aise تخرج لبرا ولا. donc je sais pas s'ils sont timides ou bien c'est un truc que je connais pas. Ah, voilà. Selon Lila, elles sont pas à l'aise. Pourquoi elles seraient pas à l'aise؟ حنا déjà في الولاية تاعنا on a demandé déjà تلبس في l'administration، donc pas de réponse، y a rien du tout. donc بديناها من الولاية تاعنا، هضرنا. donc j'aimerais bien انا وحده ندخل البيرو تاع وحده هكذا نلقاها ب la robe kabyle، les traditions algériennes، ماشي غير في la robe kabyle. تحب الشاوي تلبس الشاوي، ولا تحب العاصمي تلبس عاصمي. المهم انايا نلقاها نشوفها انا. on a des coutumes، علاه كل ما ندخل غير ال costume يضرب في عينيا؟ غير non، الاخر حنا اللي نحو، حنا اللي نفاسيو رواحتينا، تاخذ la gomme هكذا، رانا نمحو في ال visage تاعنا، donc c'est et l'identité تاعنا. donc حنا on a demandé في الولاية تاعنا، y a rien. donc l'administration تروح تطلع على ولاية ولا تطلع كيش بيرو تلقاهم كاع في لباس براني. tenue occidentale. occidentale. لباس لباس انا لابسينو. تقول ما راكش جزائري، ما راكش في بلادك. كيما اللي لابسو تحت تحت. non non. اه غير هي اللي انت. c'est ça. donc انا نهضر، كي نهضر les traditions، نهضر les traditions algériennes، ماشي غير على القبايل. خاطش نروح انا نروح لبشار، بغيت ندخل البيرو تاعهم نلقاهم لابسين التقاليد تاعنا. نروح لوهران، c'est ça. la faute à qui؟ la faute لينا حنايا، même les responsables تاعنا. كيفاش حنا نهضروا ال tourisme، ما كاينش ال tourisme en Algérie؟ la faute à qui؟ la faute لينا حنايا. ماشي le tourisme باش يدخل لازم يلقى هذيك البلاد اللي différente على بلادو، على les Européens باش يدخلوا لبلادنا، ال tourisme européen. لازم يجيو دوكا كيف كيف on est كيف كيف on est comme des Européens. وين تروح ما تلقاش الريحة. ما عندنا حتى حاجة اللي فيها خاصية تاع الثقافة تاعنا ولا c'est vérité. شوقي واش قال، حنا عندنا مسؤولية والمسؤولين ثاني. كنا حنا في la rubrique تاعنا بالك ما تبعتونا من قبل، toujours خدمنا على حرف تقليدية اللي يمثلوا l'identité تاعنا، سواء في عده مناطق في الجزائر. كنا درنا مقارنة صغيرة مع المملكة المغربية وين عندهم هما، انا شفنا اللي يروح للمغرب يشوف تقاليد وامور بزاف محافظين عليها مطورين فيها. من بين الامور شوقي اللي ربما قاعدوا مطورين عليها انه في المقررات الدراسية في ال primaire يقريوا التلاميذ على الحرف التقليدية تاعهم. تسمى طفل صغير كي يكبر يقرا يعرف بلي هذه حرفه يكبر عليها ويقدر يديرها من صغرو métier باش يكمل بها. هذا الدور تاع المسؤولين على ما نروحوش لبعيد. المروك اي هنا جيراننا جيراننا خاوتنا، احنا عندنا خير منهم، عندنا les coutumes خير منهم، عندهم جلابه، عندنا احنا ما نقولوش خير، نقولوا كثر كثر باش ما ندخلوش في عباكم هنا غير هنا ماهوش بعد يقولكم يديروها بالعادي لا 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 يا كثر on en a plus 2 millions kilomètres carrés. الجزائر احنا جغرافيا انتم اكثر منهم، c'est un territoire de 2 millions kilomètres، plus de 2 millions kilomètres les hôtels تاعنا. donc روح les hôtels تاعنا درك نخرجوا كنروحوا كاش اوتيل تقول راك في l'Europe، ما راكش في l'hôtel algérien. même mais rien artisanal، rien rien، la tenue la tenue. تدخل واحد تلقاه لبس حاجة ب costume، costume صح، costume c'est mondialement اللي لبسوه كاع العالم كاع، mais بزاف ماشي toujours toujours costume. البس شوية تاعك، صح، البس شوية ريحه تاع بلادك. بالك بالك commencer par exemple ب les hôtesses de l'air ولا ce qui représente une vitrine touristique créée. قال يا ودي معليش pas du traditionnel pur mais pas de l'occidental, un mélange, un traditionnel revisité ولا des tenues spécifiques comme ça pour des hôtesses de l'air, pour l'آخر, pour les agences de voyage في les aéroports, pour montrer ce qu'on a comme culture et identité. Ça serait peut-être un début aussi. C'est une manière de faire يعني quel que soit. سهلة ماشي حاجة واعرة كاع. En plus كاين الناس اللي يعرفوا يميتريزي، on a des stylistes. كاين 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 تاع النساء، تاع الرجال، كاين تاع الليل، تاع النهار، تاع برا، تاع داخل، on a tout الله يبارك. وكاين تاع كل يوم وكاين تاع الزواج وكاين تاع الزواج. On va voir les images, on va en profiter نشوفوا les images. في قصر الثقافة c'est وقتاش؟ C'était quand؟ L'ouverture c'est le 7 je crois, le 5, le 5 jusqu'au 13. Voilà, du 5 حتى من 5 ل 13 افريل يا اخي. Heureusement script راهي هنايا. مارس مارس voilà. D'accord, du 8, du 8, du 8 au 13 mars اللي فات في palais de la culture. نضربوا طلع les images ونعاودوا نولوا. لباس العروس طقوس وشعائر، palais du peuple، palais du peuple، palais de la culture، قصر الثقافة مفدي زكريا في مارس اللي فات. Donc هنا vous avez exposé une partie de la tradition de la tenue quoi. Oui, oui, une partie qui se consacre. Donc هي finalement حنا كي نشوفوا زعما عروسه هكذا دوكا في الوقت هذايا عندها في التصديره وحده قسنطينيه، وحده تاع تلمسان، وحده تاع Alger، وحده تاع القبائل، وحده تاع، ومن بعد يزيدونا وحده تاع المروك ثاني داخلين بهذيك الاخر. Mais bon alors المشكل بالك راهم يزيدوا تاع الهند وتاع الهند الصاري c'est vrai دوكا ولاو يتصدروا même بالصاري. حاجة خاطينا كاع، خاطينا كاع. Oui alors qu'en réalité تما وكان نقعدوا غير في une seule région اللي هي la région تاع بلاد القبائل، كاين déjà plusieurs robes تاع العرس. تقدر تجيب صباح بالتصدير une série تاع. C'est la est-ce que كاين هكذا il y avait une tradition تاع التصديره ولا c'est parce que c'est le rang social؟ C'était quoi les différences تاع les robes؟ حنا التصديره ما كاينش في القبائل، التصديره هذه ما n'existe pas en Kabylie. Récemment كان اللي دخلت دخلت donc مليحة كي دخلت. D'un côté بكري ما عندناش تصديره، العروسة ما تصدرش كي تروح الدار عجوز راجلها تلبس 7 jours تبدل dans 7 jours chaque نهار تبدل روبا. تما تصديره ديرها كي تروح كي تروح تدير تصديره راجلها le septième jour تروح تلبس la dernière robe تلبسها تروح تجيب الماء في العين تجيب الماء. c'est ça la tradition, c'est ça التصديره تاعنا حنايا. mais donc تبدلت شوية mais مليح d'un côté مليح و d'un côté دخل عندنا ماشي تاعنا c'est pas nous mais قبلناه parce que les coutumes algériennes راهم تما داخلين باش يمشيو كاع باش la robe kabyle même يدوها الاخرين يلبسوها. donc on fait un mélange ياخذوا ناخذوا un échange un échange c'est ça هنا مليح. mais عندنا حنايا les coutumes تاعنا ما كاش تصديره ماشي كي Alger centre هنايا كاينه donc كاين des régions Algérie كاينه mais حنا القبايل ما كاش تصديره. récemment اللي دخل قبلناه رفدناه parce que حاجة مليحة. c'est ça donc on fait l'union les tenues تاعنا كاع تلبسوهم عروسه donc c'est bien حاجة مليحة. كمال علاش l'événement هذا حبيتوه يكون يخص الجبة القبائليه برك؟ علاش ما حبيتوش يكون يخص الجبة القبائليه الشاويه et puis ailleurs قال لي soit le traditionnel berbère ولا on va aussi exposer d'autres choses؟ Donc, ce qui concerne ça, nous, on a fait la robe kabyle. Déjà, avant toute chose, c'est à travers la robe ou bien l'habillement traditionnel qu'on peut identifier la personne. Moi, je ne peux pas te dire d'où tu viens avec ce costume. Mais لو جيت لابس حاجة voilà. La question تاعك bon, à mon avis. علاش que la robe kabyle؟ pourquoi pas تاع بسكره واسمهم les la tenue traditionnelle شاوي؟ bon شاوي non, ah j'ai oublié, ah راح لي le terme. il y avait une Bon, ah bon. Du côté de Biskra, il y a une tenue très particulière, très connue. اه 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 لا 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 بعثوا لي SMS لا كنت تشوفوا فينا ولا حاجة. j'ai oublié والله j'ai oublié le terme exact. Je suis algérien, je suis kabyle, donc je commence par mes traditions, ma région. Et puis j'espère que chacun comme moi, il fait la même chose. Mais l'idée, elle est là, c'est-à-dire Voilà. il est possible d'organiser هكذا de tels Bien événements, sûr. c'est pas un On problème. aimerait bien de faire, Pour un de départ. faire l'union Un avec départ, tout le monde. Oui. J'aimerais bien mon souhait كاع les régions algériennes, les quatre coins de pays يديروا واش رانا نديروا حنايا. donc la robe kabyle حنا déjà بالقبايل on est gênants حنا la femme kabyle elle est gênée parce que ما تخرجش بها لبرا. pourquoi؟ احنا ما فهمناش علاش تخرج بها تجي من تيزي وزو Alger ما تخرجش بها تلبس la tenue اخرى. c'est ça le point d'interrogation, pourquoi la femme kabyle sort pas avec la robe kabyle لبرا؟ كاش واحد قالها لا ما تلبسيش؟ y a quelqu'un qui a menacé؟ donc ما فهمناش. انايا بغيت نشوف انايا في l'événement هذا اللي يبان. Entre parenthèses, Oui. quand j'avais lancé l'événement sur Facebook, il y a un tas de gens qui me posent la question, vous avez pris l'autorisation? Mais quelle autorisation? Pour mettre une robe? Non, pour manifester. Non, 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 c'est une balade, c'est pas pour une guerre, hein. Pour faire un rassemblement. Parce que Non, avec mais c'est 5000 personnes. C'est pas une guerre, hein. La robe pas. C'est لا لا identitaire. بيا يجي يجيو كاع les Algériens كاع يلبسوا la robe kabyle. ان شاء الله. يديروا الشاويه ولا les tenues algériennes يديروهم اخرى حنا انا معاهم. je suis là pour نلبس اللبسه تاعهم. يجي كاش يجيو من Alger القفطان يجي من قسنطينه je suis là انا نلبس. علاش خيرتوا Alger؟ c'est la Bah, c'est la base. c'est la base, c'est la source. هي هذه هي oui. donc واش نخيروا وين؟ ما كاش هذه هي le rond-point. قعدوا غير ندوروا على بها قعدوا خلاص. les tenues كيفاش؟ est-ce que اللي يجيو يجيبوا معاهم la tenue تاعهم ولا عندكم يلبسوهم نتوما من الديور. رايحين تلبسوا الناس؟ non, c'est bon كل واحد يجيب la tenue تاعو ويجيبها. ما كاش. انا ما عنديش جبها ما عنديش في الدار. انا ما نقبلش تلبسها. Je suis pas d'accord, un homme يلبس جبه. Ah oui, c'est logique. C'est C'est logique. impossible. Mais quelle est la tenue traditionnelle تاع homme؟ الرجال. oui. وهكذا elle est aussi colorée que celle des femmes ولا non؟ c'est لا لا لا، c'est plus subtil. Il y a du marron et un peu de rouge. حنا le noir، on évite beaucoup le noir. Les Kabyles حنا يعني ما نلبسوش بزاف le noir. كاين des couleurs اخرين، le blanc bien sûr، toujours le blanc كاين. sinon la tenue، على بالك السروال القلوب القبيليه وسموها السروال فوتخما اللي عنده une boule هنايا. سروال لوبيا ولا كيف يقولوا، mais حنايا كاين كاع les régions algériennes عندنا هذاك، mais كل واحد كيف التفصيله تاعو. التفصيله اللي تبدل شويه. والمنطقة aussi. بصح عند الرجال ما يتبدلش كيما عند النساء في اللباس التقليدي. الرجال يقعد يتشابه شوية كي نشوفوا من منطقة لمنطقه، بصح النساء صح، النساء في لبسه المراة y a beaucoup de différences de région en région. ما قبل ما يكون un changement de la tenue، حنا عندنا déjà en Kabylie كانوا كيف كيف كيما هادي. ملحفه. ايه ملحفه. c'est partout. ملحفه. ملحفه nord-africain كاع كيف كيف، تونس، مروك، كاع كيف كيف. mais تبدلت la femme kabyle هذه ما تقدر لهاش à cause du travail، فلاحة هي، à cause du travail تاعها ما تقدرش تطلع الشجور، parce que la femme kabyle دير زيتون، دير الفيتو. donc هذا c'est انا وحده ما نقدرش نخدم بها شغل هذه، تعلق كاع هذا يدخل la marmite، هذا ما تقدرش. donc il a décidé de faire un haut. درت هذا حبطته لهنا، درت le haut ودرت les manches، ولات ولات جبا كيما نعرفوها دوكا. ايه، تخدم بها. donc y a les motifs تاع بكري تاع درك، ما كاينش changement، كاين développement، طورناهم برك، mais كاين من بكري. ما كاينش la création de la robe kabyle. حنا من المنطقة ما كاينش la création، واش خلاونا الجدود رانا نطورو، c'est tout. Donc كاين مع الوقت، على بالك بكري حنا la robe kabyle يلبسوها غير القبايل à l'époque. donc non، donc الله يبارك خرجت territoire national، خرجت المروك، تونس، en Europe، y a des كاين البراني قبلها بغاها. donc parce que دخلنا لها les tissus جدد هذو اللي خارجين كاع. بكري la femme kabyle ال tissu تاعها غير حرير، donc حرير هذاك زدنا les tissus جدد donc اللي خرجوا، on a donné يعني مدينا une image يعني خير تاع بكري. donc c'est pour ça كاع الناس يحبوها، c'est une robe attirante. Ah, ça, pour être attirante, c'est une robe très attirante. Il n'y a qu'à voir à l'image comment vous êtes. Vous êtes resplendissante. C'est bleu, blanc, c'est beau, c'est magnifique. نعاودو نرجعو، قلنا باللي في هذه السنوات الاخيره، surtout les 3 dernières années هذوما، بدينا نعاودو نتكاكاو باللي عندنا des traditions، notamment في اللباس، عندنا هوية وندافعوا على هذه الهوية باللباس entre autres. الناس راهم يديروا بزاف الاعمال، les mouvements associatifs surtout. غير كيما في ال week-end اللي فات في الجزائر العاصمة زادوا encore un défilé بالحايك، نساء بالحايك، كبارات صغارات، هبطوا من القصبة حتى لقلب العاصمة الجزائرية لابسين الحايك. on a couvert l'événement، كنا حاضرين فيه، وهم لك les images تاعنا. هذه ليست صورا من الماضي، إنها لحملة بلارج أنا والحايك في المدينة. هنا اجتمعت نسوة ملتحفات الحايك تأهبا للخروج في مسيرة إلى ساحة البريد المركزي. إذا يعود أعرق زي تقليدي نسائي جزائري إلى شوارع العاصمة بعد انقطاع دام لعقود. هي عبارة عن أداءات نقوم بهم أنا مع مجموعة تاع نسوة في شوارع الجزائر. هي نلبسوا الحايك، نستعملوه كمادة إبداعية إذا صح القول، نخرجوا به باش نلفتوا نظر الآخر لنا. الحملة أطلقتها طالبات بالمدرسة العليا للفنون الجميلة من خلال مواقع التواصل الاجتماعي في ثاني نسخة لها، إحياء للزي التقليدي النسائي، واستجابت لها سيدات يأملن أن يعود الحايك إلى سالف عهده، رداء المرأة وسترتها، لا بل رمزا لهويتها. بالفيسبوك وصلنا لهنايا، ماذا بينا نعاودوا نرجعوا الحايك تاعنا. البنات تاع اليوم اللي راهم يشوفوا فينا، العرايس تاعنا، مازلت بالحايك وبالتقليدي تاعنا. ان شاء الله ما نودروش غير النهار اللي مت مخليه لبناتي. الحايك أو اللحاف قطعة قماش واحدة تغطي الرأس وسائر البدن، الهدف منه هو سترة المرأة. غالبا ما يكون أبيض اللون وقد يكون أصفرا فاتحا، ومعه العجار يغطي الجزء الأسفل من الوجه. ما لازمش نساو التقاليد تاع بلادنا، يعني même لو كان الحضارة اللي حن تكون عندنا حضارة يعني يكون عندها رياح غربية، بصح ما تكونش في التقاليد تاعنا، ما تمسش التقاليد تاعنا، تكون في الفكر beaucoup plus. كان منظره مألوفا في بداية ثمانيات القرن الماضي، فلا تكاد شوارع المدن الجزائرية وقراها تخلو من مشاهد لنساء يلتحفن به عند مغادرة البيت، قبل أن تنافسه ألبسة أخرى مستوردة من بقاع شتى. ومع هذا يبقى الحايك اللباس الذي يضفي عليها مزيدا من الأناقة. ça fait plaisir. والله انا عجبتني هذيك الحايك وسباط talon حاله touche moderne c'est ça. et non mais et mais صح c'est vrai parce que حتى السبعينات الثمانينات الحايك كان مازال نتلاقاو به في الطريق normal، نتلاقاو بالحايك حاجة عادية. من التسعينات لهنايا الحايك الحايك ولينا ما نشوفوش. هنا يبقى السؤال مطروح، علاش؟ وعلاش ماشي غير الحايك، les coutumes algériennes. les coutumes algériennes اي بدات تذوب تروح بلا ما فقناش on n'a pas يعني ما حتى لقينا روحتينا ما les traditions راحوا. درك واش رانا نجرو باش نعاودو نصوفيو oui c'est pas facile، c'est pas facile parce que la nouvelle génération واعرة، ماشي كيما واعرة باش تقنعها، لازم تقنع، لازم تهضر، لازم كاين حوايج بزاف. انا واش درت في تيزي وزو انايا باش نقنع، باش نحكم الطفلة تاع اليوم. donc j'ai touché un peu la robe kabyle، la découpe de la robe kabyle، parce que بكري la découpe تاعها donc لازم donc الطفلة تاعنا تبان la poitrine تاعها، تبان la taille تاعها. بكري لا لا، بكري tout est large، la robe elle est large، donc elle est un peu serrée cintrée هكذا شوية باش تبان la forme de la fille، parce que بكري ما قراتش درك قرات. donc ال développement لازم تعرف كيما كيف. انا باش نحكمها تولي ال tradition، ندير لك واش بغيتي mais نعطيك une touche moderne، touche moderne باش تولي ال tradition، ما نكملوهاش هذه comme بيتزا دخلت لبلادنا ما تشبعش. طبسي تاع طعام والله صح، طبسي تاع طعام تاكل صح. لا لا صح، بيتزا تسمن وما ماشي ضرب زوج محاجب خلاص c'est bon روضة بيتزا ما درنا والو. c'est c'est pas c'est pas c'est un très bel exemple. et c'est ça les coutumes تاعنا تاع درك، خلي نمشيو بخفيف donc. ومن عند طفله ولا راجل يولي toujours يولي la tradition، يولي بالسيف عليه ما يفيقش حتى يلقى روحه بال tradition. c'est ça c'est ça. ونربيو البنات تاعنا. انا وحده دار petit magasin، magasin نقولوا magasin صغير habillement enfant fillette، باش طفله نربيوها من صغرها، من صغرها تعرف la robe kabyle، تعرف. تمنيت كاع les Algériens كاع يديروا magasin traditionnel، ما يدخلوش تاع الهيك يقولوا هذه tradition تاع جدك، جدي باين. ما ندخلش البراني نقول ماشي تاع بلادي، نقول هذا تاع جدي. حنايا درنا la robe kabyle pour الطفلة تاعنا باش درك كي يجيو l'artisanat، parce que l'artisanat de تيزي وزو كي تجي الطفلة تدخل من ال portail، la porte d'entrée direct تجبد يماها، يما نروحوا لل magasin هذا. donc لازم نربيو البنات تاعنا على les coutumes باش نكملوا، parce que على بالنا باش واش ال vingt ans القدام على بالنا واش يصرى، وكنخليو هكا. bien sûr اللي ما يعرفش la tradition الهوية تاعو ما عندوش avenir. tout est simple que ça. من les années 80، من les années 80 حتى درك شوية مخربشه كاع الدعوة. واحد يجبد هاك، واحد يجبد هاك، يجبد هاك، حتى كي ماشي ما تمزقش حاجة، ماشي n'est pas يعني déchirée، mais بدات تتحل كيما القماش كي قدام شوية. يعطيك الصحة. mais donc انا فقنا شوية، نرقعوا نسيو نرقعوا نرقعوا ان شاء الله يا ربي ترقع ان شاء الله. ان شاء الله هي تقعد شابه، يقعدوا لها هذوك les traces تاع الترقاع مليحة ثاني، خاص ça marque parce que ما تنساش ومن بعد تقعد لك في بالك. كمال pardon، انت en tant que acteur acteur dans le monde culturel، انت راك تمشي في الميدان الثقافي اليوم. اليوم هل المشكل هذا تاع الهوية تاع تاع الهوية عامه، تاع ثقافة الهوية والربط بينها وبين واش عندنا لبسه، واش عندنا موسيقى، واش عندنا اطباخ تقليدية وهذا الشيء. est-ce que اليوم حنا فقدناه تماما؟ معناها هاد la génération تاعنا خلاص فقداته تماما، ولا هاد la génération ما حبتش تشوف فيه؟ Bon, ça peut être la génération ما حبتش تشوف فيه. Je vais pas dire tout le monde, mais la majorité. Parce que c'est tout le monde qui veut un développement, mais qui savent pas comment développer. كاين طفله قالت حاجة تاع الحايك، قالت لك نثقفوا رواحتنا في راسنا، ماشي في التقاليد ولا في حاجة اخرى. donc c'est là c'est ça، كي تطور روحك تطور روحك بحاجة في عقلك، ماشي في التقاليد ولا تمس حاجة. ما تفقدش التقاليد. voilà، il faut garder ton identité quel que soit qu'il soit culturel, habillement, musique, cinéma, théâtre. Donc il faut garder tout. Architecture. Voilà. بنيان. Même هذاك aussi, donc ça joue un grand rôle. دوكا كاع يتشابهوا، كاع cube 4 étages، كاع parpaing، كاع parpaing 4 étages، garage من التحت. وين نروح انا من المنطقة تاعنا نروح نشوف الديور تاع بكري ولا بالقرمود، هي que des dalles، ما كاش القرمود، donc ça touche. وين رانا رايحين؟ parce que انا لا لحقنا دوكا وقت وين في بلاد القبائل كي تشوف امراة لابسه روبا قبائليه ولات ça y est اه لابسه روبا، alors que avant c'était quelque chose tout ce qui est plus normal، tout le monde sortait en robe kabyle. السروال بكري ما تقدرش تمشي. voilà، c'est le contraire. c'est le contraire. ايه non، كاينه حاجة حنا on va baser. بصح est-ce que c'est pas ماشي هذا شيء راجع لان التطور تاع المجتمع الجزائري من الاستقلال لهنا، تما دزنا على بزاف الامور اللي خلاتنا ما نعرفوش وراي هويتنا بالضبط. est-ce que c'est-à-dire c'est presque un fait naturel que qu'on se passe par des périodes de creux، ومن بعد là maintenant il faudrait qu'on essaye de revenir vers notre identité. Est-ce que c'est pas c'est un peu normal quoi, c'est l'évolution des choses qui est comme ça. Oui, mais malgré pour quelqu'un qui cherche pas son identité, je vois pas comment le surnommer. Donc quel que soit le développement, il faut chercher l'histoire. Quel que soit. Voilà. ما تقدرش تمشي لقدام ما تشوفش، ما تعرفش منين جيت. toujours دور هكذا تشوف اللور. كاين اليوم كيف نقول، كاين البارح، اليوم ولا اليوم درك يولي نقولوا البارح، غدوه يولي اليوم. c'est ça، لازم واحد يحط رجليه فوق الارض. donc بلادنا donc على بالنا بلي on a des coutumes، على بالنا بلي on est raciné ب les coutumes تاعنا. oui، le problème كيفاه؟ parce que انا pose les questions même روحي، باش ت poser la question هكا تخرجها c'est pas facile. انا toujours نشوف le tourisme لازم دوك الوقت هذا الدنيا كاع طورت، الدنيا كاع مشات لقدام، حنا مازالنا ندور، قلت لك ال rond-point مازالنا ندورو. حبسنا في ال rond-point. كيف يقولوا بالقبل، حانون زانون ونتخر يكون الدوار الكانون. رانا ندورو، شوف منا هكا ندورو ندورو ولا حتى البلاصة هذه. او لا لا، لازم شوية نخرجوا في هذيك، نخرجوا le tourisme، لازم نسيو حنايا كيفاش يدخل ال tourisme. on est pauvre. Non, mais c'est pas mais on est riche. حنا انا ماركانتيين، on est riche، ما على بالناش بلي on est riche، mais en même temps ب l'artisanat، نهضر ب l'artisanat. ما كاش واحد اللي ما عندوش في الدار واحد حرفي، ما كاش. حنا déjà on est هنايا، حنا دارنا حرفيين، هذو يما حرفية، يماك حرفية في la cuisine، في تبرودي يما. non، ما كاش une Algérienne toujours تخدم، n'est pas pauvre، تخدم. وكان يخلونا نخدمو، donc يفتحونا شوية البيبان، ماشي الباب، ما نطلبش الباب. طاقة طاقه. vas-y ستاز. ايه c'est ça. donc c'est suffisant. vas-y. نخدمو dans le vide، نخيطو، نبروديو، نديرو la poterie، نديرو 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 نديرو، نستاڨنيوهم، ما كاش البيع، ما كاش la publicité، ما كاش. ايه c'est ça، c'est ça، ça fait mal au cœur. تجي المنطقة تاعنا نص كبير كاع المنطقة كاع حرفيه. اللي تخيط تخيط، اللي دير فضل فضل، كاع c'est des villages، c'est des régions، des grandes régions راهم يديروا في الحرفة هذه. mais التسويق الله ينوب، لازم دير هذيك الصحنه تاكل فيها، sinon نضرب راسك الحيط. c'est ça، on est riche en même temps on est pauvre. donc حنا انا وحده من القبائل ندير la robe kabyle، انا خياطة، عندي un atelier، عندي نخدم la robe، la production la robe kabyle، mais نخيط نعلق ça sert à rien. نخيط تبقى في المنطقة تاعي دور تما، ça sert à rien. لازم تخرج كاع les quatre coins la ولا نهضر les traditions algériennes. قسمطينه ماذا بيا الفرقاني طلع لهنا، ماذا بيا نروح لوهران la robe تلمسانيه يكون échange. déjà on a sauvé صوفينا بيناتنا d'abord، ومن بعد نديرو يد في اليد، نسيو كيف نخرجوا التقاليد تاعنا لبرا ويقبلوهم، parce que c'est un bon travail. l'artisanat تاعنا c'est un travail fini. ما كاش les Chinois، les Chinois كاينه موديل عندنا واسمو قرقاري، les Chinois جاو لعندنا باش ما يقدرولوش. la femme kabyle، la femme kabyle هي اللي تخدم. les Chinois يا اخي يقولوا les Chinois صناعين ويديروا يديروا، يقعد كان الطبلة يدير هذيك ولا يقدر؟ ما يقدر، كيما هادو ما في الدار ما يقدرش، ما يقدرش، ما يقدرش، parce que حنا زدنا بيهم، زدنا بالدم، في الدم تاعنا l'artisanat algérien، زدنا بيها. donc حتى واحد ما يقدر لهاش. donc des moyens كان، les moyens كان يمدونا شوية les moyens، يساعدونا حنا رانا نفابريكيو، يشوفوا واش نحطوهم، كيفاش نلبسوهم، وين نلبسوهم، مع من نلبسوهم. c'est ça c'est ça le problème، c'est ça le problème. نقعدوا دائما في ميدان الحرف والصناعة التقليدية معاك صالح طوكيا. نروح بصح الخطرة اللغوه، نروحوا اللغوه، نروحوا اللغوه. شفنا برك مقبل كي شفنا les images تاع البنات بالحايك، كاملات كانوا بالقفه تاع الدوم. oui كيما اللي كنا خدمنا عليها، خدمنا عليها القفه تاع الدوم، c'est vrai. القفه même القفه دوكا ما كاش، même القفه ما كاش، قعدت غير في اللسان. كي تحب تزوج تقول راني دخلت القفه للدار وكذا، هذا ما راك داير هذا دخل شكاره دوكا شكاره بصح c'est pas دوكا شكاره. هذاك هو المشكل تاعنا في الشكاره، المشكل تاعنا راه تماك، راه كاع تماك. كما قلت شوقي في مدينة الاغواط اليوم تعرفوا على حرفي ولا حرفه فن الخط العربي او او الخطاطه بصفة عامة مع الحرفي احمد بن تريعه مدينة الاغواط، واللي اختار انه يكون حرفي وليس فنان. علاش حرفي؟ لانه يخدم امور، يخدم يكتب ايات قرانية على الالواح الخشبية اللي كانوا يقراو بها زمان في المدارس القرانية، في كاع les régions كانوا مدارس قرانية يكتبوا في هذوك الالواح، يمحيو ويفاصيو، لكن هو عاد ولا ليها ودار امور اللي يتباع même ثمن معقول. اكثر تفاصيل شوفوها في ريبورتاج. في رحلتنا لمدينة الأغواط تلاقينا بحرفي من نوع خاص واللي هو أحمد بن تريعة، حرفي خطاط يكتب آيات من القرآن الكريم على لوحات خشبية مثل اللي كانوا يدرسوا بها الأطفال في المدارس القرآنية قديما. هي البداية نتاعي كانت في المدرسة القرآنية، كنت نقرأ عند الطالب تعلم القرآن الكريم، وكان هو يكتب لنا بالقلم الرصاص احنا نعاودو. مالا كنت أنا الوحيد في التلاميذ اللي نجيب خطو نيميتيه 100%. وكانت عندنا واحد المكتبة صغيرة في الدار فيها الكتب الاسلامية بالدوري، كنت نعاود نقدر نجيبها à l'âge de 8 9 كنت نقدر نيميتي نعاود. ومن بعد تطورت شوية في المتوسط، طلعت في الثانوي، ومن بعد دخلت في المجال الخط العربي بصفة رسمية كهواية رئيسية في حياتي. إيه بدات موهبة، انا ما في صغري ما كنتش عارفها مليح، mais كي كبرت من بعد مع المستوى الثقافي نتاعي عرفت القيمة واش راه عندي، طورتها، تعلمت وحدي، علمت روحي، شريت كتب، تبعت 100% عصامي، ما كان حتى تعليم. أحمد بن تريعة تخصص فيما يعرف بالختمة، وهي شكل وتزيين خاص للوحة التلميذ عند ختمه للقرآن الكريم، وزاد بحث فيها وطور في زخرفتها، وذلك باستعمال الخط المغربي المتداول في شمال إفريقيا. خدمت الخطوط الفارسي والثلث والكوفي، ولكن في الأخير يعني الخط المغربي خدمته لانه الهوية نتاعنا، انا رحت له بالعقل بالعقل، خدمت الخطوط الاخرى من بعد اتجهت الى الخط المغربي، وفي الخط المغربي اتجهت الى اللوحة تاع الكتاتيب القرانية، رجعت للصبه نتاعي اللوحة هذه بحثت فيها، لقيت عده اشكال، عده انواع تاع ختمات. الختمة هي حفلة يديروها في المدارس القرانية كي التلميذ يلحق يختم القران. Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep in, bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not hard. I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. تاع الحرفي احمد بن تريات تخصص في الخط المغربي، لانه في الخط العربي كان خطوط مشرقيه وخطوط مغربية. في الخط المغربي كان 5: المبسوط، المجوهر، المسند، الكوفي، القيرواني والمغربي المتمشرق. وفي الجزائر حنا نستعملوا المبسوط والمسند، قال لك هو خط تلقائي beaucoup plus، كانوا يستعملوه كاع في كاع مناطق الجزائر في المدارس القرآنية. يركز عليها لانه هو الهوية تاعنا حنا في شمال افريقيا نوتيليزيو هذا النوع من الخط. والميزة تاعو كما قلنا شوقي انه ما اختارش يكون فنان خطاط، بل حرفي خطاط، لانه كي نهضروا على الخط العربي ولا la calligraphie بصفة عامة شغل une certaine catégorie l'élite هما اللي مهتموا بها، وحنا بعيد علينا. هو à travers هاد اللوحات اللي يخدمها ب un prix symbolique، الناس تجي تشريها، يتفكر يقول لك، قال لي des clients يقول لك انا قريت فيها زمان، جدي كان يقرا فيها هكذا. تحكي une histoire اللي تعبر على l'identité تاعنا. ان شاء الله يكون يستطيع يكون حرفيين واحد اخرين باش يبقاو في هذا المنوال ديالو. c'est vrai، قال حاجة intéressante، قال l'étranger كي يجي، الاجنبي كي يجي، كي يحب يدي حاجة تاع البلاد، يحب يدي حاجة اللي فيها تحكي، اللي عندها حكاية. et c'est ça، هذه هي وفات الحرف والتقاليد تاعنا. واش فقدنا فيه؟ c'est ما عندناش حاجة تحكي، تعطي حكايه، toute une légende qui est bâtie autour d'un objet، un seul objet. كيما نشوفوا واسمو القلة. القلة تاع الماء، القلة تاع الزيت، كيفاش تخدم، كيفاش تصنع، وين تتحط، وقتاش تجبد، هذه كاع عندهم حكايات autour de ça. وحنا هذاك واش فقدنا autour de ولا راني غلط؟ si je me trompe قول لي كمال. Effectivement, c'est. Voilà, toute chose qui raconte une histoire. Donc là, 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 le samedi 11, on va raconter l'histoire de la robe kabyle. Voilà, mais seulement avec les mages, on ne fait pas de guerre. Hein. والله non, c'est بالتفاق en même temps. C'est vrai، كاين واحد المشكل كي نخمو جبه قبائليه ولا لبسه قبائليه نخمو direct. oui، c'est ça. انا وحده تضر، donc تضر كاع la femme kabyle باش يقولوا جبات قبايليه مليحة غير الشطح. non، c'est grande erreur، ماشي غير الشطيح. صح، ما يشطحوا كاع الناس، كاع يشطحوا، ماشي غير القبايل اللي يشطحوا. mais la robe kabyle عندها les symboles profonds، عندها تهضر la robe kabyle. عندها une histoire. une histoire، عندها، c'est un livre. كنت بدات la robe kabyle ت concentre عليها، تشوفها، donc تهضر بزاف، تقول بزاف بزاف حوايج. donc la femme، la robe kabyle ربات رجال. صح. ربات رجال. اول حاجة يا حرمه وسطره. السطره هذه c'est 100%، هذه حاجة الاولى مسطوره. donc احنا واش كاين بكري ودرك بكري ما يطولوهاش، ما يديروهاش longue، حاجة الغبار في الارض. حنا la robe kabyle dépasse pas la chaussure، ما لازمش تعفسها la robe kabyle. كان ظل jusqu'à présent وحده نشوفوها نقولوها هذه n'est pas normale، خرج ماشي n'est pas normale، كنت تلبس كركرها la robe kabyle ما تقيسش الارض، ما تقيسش الارض. c'est ça jusqu'à présent. donc نديرو les mesures de la femme على بالنا وين نوصلو، نحكموها وين نحبسو، donc باش تمشي à l'aise، تبوجي à l'aise. donc la robe kabyle تهدر وحدها. donc sur les couleurs كاين des modèles تلبسهم، des couleurs تلبسهم la femme mariée، la femme divorcée، la femme تسمى بالروبا تاعها. la oui la femme تهضر كاع، oui la femme، la femme راجلها في الغربة. même les bijoux ça raconte ça aussi. oui donc تشوف la tenue هذيك تلبسها على بالك، على بالك وين، على بالك la catégorie sociale تاع la personne هذه à partir de la tenue. parce que une célibataire كي تروح تلبس la robe للعرس باينة بلي célibataire، donc بالك يطلبها واحد، بالك le drague، بالك. mais une femme par exemple divorcée واعرة واعرة عندنا. une femme divorcée، une femme كيف يقولوا ماشي مطلقه، جات زعما ولا مازال ما مطلقتش، جات لدار باباها مازال ما بان والو، راهم متخاصمين، catastrophique هذيك، bombe atomique هذيك. عادي تدخلي لدارك يا ودي، هذيك تمشي بال guide. mais la tenue تاعها aussi واش تلبس تبان. وواحدة راجلها ما تباين la tenue تاعها، وواحدة راجلها في الغربة. y a une tenue ثاني، y a une tenue surtout الفوضى، الفوضى هذيك العادة اللي نديرو هكذا لازم تاع الفوق ديرها الداخل، لازم تدورها حتى كي يرجع وجهها تاع راجلها ما تعاود تقلب. مازال حتى درك، مازال حتى درك، parce que خاطر كنت تلبس de luxe هذيك يقولوا عليها نسات راجلها. ايه donc راجلها في الغربة هي لبست هكذا، donc يتبعها على بالك. les Algériens. C'est la nature humaine, c'est la nature humaine, c'est pas, ça n'a rien, c'est la nature humaine qui est comme ça. si si même حنا المنطقة تاعنا شوية عندها شاده بزاف، شاده بزاف، c'est trop serré dans sur la femme. الراجل اللي libre حنا كلش عنده. pas 100%. الله كمان لا اللي صح، mais la femme هاي هاي الرجال اللي يخموا باش يديروا événement تاع la robe kabyle. Pour dire autre chose, pour quelle que soit femme, jeune fille, كيفاش يديروا l'investissement sur une robe؟ تشري une robe qui coûte je sais pas 1 million 5 peut-être plus، تخبيها في الصندوق، تلبسها uniquement في l'occasion. c'est pour moi c'est un investissement pourri. تصرف 1.5 مليون تشري قندوره وتخبيها في الصندوق، تستنى عارس ولا تلبسيها. ايه ça touche même هذا، ça touche même هذا. هذا l'événement هذا جبد كاع، كاين الحوايج بزاف اللي جبد، اللي جبد، parce que la femme ما تلبش، c'est ça le problème، on a déjà dit ça. ما تلبش علاه؟ pourquoi تشري une robe de 3 millions، de 4 millions؟ parce que la robe kabyle elle est chère. donc ماشي تاع بكري جوج سفايف كانوا ضرب، non. donc لا لا، donc la robe kabyle عندها سومه. قلت لهم في المنطقة تاعنا la cherté de la robe kabyle c'est la cherté de la femme kabyle. ما لازمش واحد، احنا ما نبيعوش رخيص. بصح c'est tout ce qu'on a. non parce que c'est l'identité تاعنا، ما نبيعهاش رخيص انايا. لا je suis d'accord معك، بصح بالك ربما كان ينقص ال prix الناس تولي لا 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 لا، هو كان باطل ما يلبسوهاش. لحقنا لنهاية الحصة تاعنا، يعطيكم الصحة اللي كنتوا ضيافنا اليوم، merci beaucoup. نعاودوا نذكروا نهار السبت 11 افريل ابتداء من الساعة 11 تاع النهار في البريد المركزي، la grande poste، le grand événement. واش سميتوه exactement l'événement؟ c'est quoi؟ l'habit traditionnel، la robe kabyle. la robe kabyle، donc toujours ما تقدرش تسمي اسم اخر ولا، donc c'est la robe kabyle، donc la robe kabyle c'est la Kabylie. voilà، donc النساء en robe kabyle، الرجال en tenue traditionnelle kabyle تانيك، c'est ça. ماشي les obligé. traditionnel. ماشي الرجال ماشي obligé. يقول له وراء كل رجل عظيم امرأة، فير ورقز، فير ورقز العالي ثمطوط. حنا بغينا رجال يكونوا à nos côtés، ما يكونش مورايا، ما يكونش ورايا. يكون à mes côtés. Je demande à l'homme يكون يكون هكذا هكذا à mes côté, le bras droit, c'est mon bras droit. Il est là, il est là. المراة القبيليه تطلب راجلها يكون à ses côtés، وين تروح يكون معاها. donc حنا نديرو l'événement هذا راجل يكون معانا. donc parce que c'est pas facile وحده la femme prend la décision. حنا toujours كاين la discussion بيناتنا. donc l'événement هذا كاين رجال كاين نساء. voilà سيدي، يعطيكم الصحة. 55 minutes d'émission، خلاص ما نقدرش نزيدو نجعدوا أكثر من هذا الشيء. يعطيكم الصحة، merci encore. كمال سحاقي نعاودو نذكروا كنتوا معنا اليوم، merci beaucoup encore une fois، et madame ليلى بولما. نعاودو نذكروا يوم السبت 11 افريل على 11 في la Grande Poste، ما تراطيوش l'événement، ça va être en couleur, c'est le moins que l'on puisse dire. تفسوس. C'est le printemps. C'est le printemps. Donc ça va être un événement printanier. Voilà, 9 ايام قبل un certain printemps. تهلاو في روحكم، بقاو على خير، نعاودو نتلاقاو غدوه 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 غدوه. non، ça y est خلاص، نهار الحد نهار الحد نهار الحد. voilà، مازلنا émission باقي يتورني وتقصر من mais bon, c'est pas grave, c'est pas grave.